قصة جندي عراقي يحب البنية بس الحب من طرف واحد، فهي ما مهتمة لمشاعره، فكان يقاتل بمعارك التحرير ويرجع ملهوف بس حتى يشوف اكو تغيير من ناحيتها. فبيوم من الايام استشهد، وحتى الخبر استشهاده ما اهتمت. فلسان حال الجندي يقول: ما هزيت قلبك حتى بالموت، ما هزيت قلبك حتى بالموت، كا غير افتهم المن هويتي، من قالوا استشهد ما انعزيت، لا من هاره شفتك لا هويتي، ما شفت على عينك دمعة تبكين، من استشهدت شو ما بكيتي، انا لهذا الوطن واقف له ناطور، وموش الزامي رحت العسكريتي، لا رحت بمزاجي وراسي مرفوع، وواقف سارية بداخل سريتي، خاطر من نرد للبيت مهيوب، وترفع راسها مريتع لصيتي، وتتلقاني بنتي اللي تشبهك فيت، وترد الروح من نرجع لبيتي، يبستع للسواتر والشعر شاب، بس حتى انا اشوفك خضريتي، وخط الصدف تحته وعفته مفتوح، انا مشكلتي صدك ما نويتي تفتحينه، وامشي عليك الشيوخ واقلهم شيخة تستاهل مشيتي، ذن احلامي كلهن عاشن وياي، وانت بذني كلهن ما رضيتي، ارد لك حار كلش ما تحسين، وبي حرور انافس بندقيتي، وتتلقيني ابرد من شتا الروس، شحط بحضني حتى اعرف دفيتي، يا راحة شعجب مو راحة وياي، يا مرتاحة من كثرة اذيتي، جايتنا على قبري وشايلة ورود، قبل ما اموت مو شلتي خطيتي،